دابا كاين البرد كاين الشتاء ياك، الرواح الرضع والاطفال تروح لينا عندو السعله تيكحب ياك. اش خاصنا نديرو؟ واحد من الاحسن لي سيرو افابريكي نصوبوه في الدار عندنا حنا، ساهل فعال ممتاز. اشنا هو؟ غناخدو اللفت الابيض غنحكوه غندردرو سنيده فوق منه ونحطوه في البلاكار نغطيه ونخليه واحد جوج لا ثلاثه السوايع. نفس الكميه ديال اللفت اللي عندنا ابيض غتعطينا السيرو، نصفيه نديرو في قرعه. ولدي الصغير نعطيه معلقه صغيره على كل ساعه مكانه، وشوفوا ذاك النهار اللي في صدرو كله غيخرج سي اوسي ان اكسبكتورون يخرج الخيمه وداكشي كامل، وغيهدل لينا ديك السعله. هذاك اللفت اللي بقى لتحت لا شلوح لا كلو. انا اللي كبير ياك غينفعنا بزاف د الحوايج.